السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم ديما شاكي بن ماروك دروب شيبين سكري. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى ان السيمانه تكون دازت مزيانه وتكون صحتكم نتايا مزيانه. وميم طون كنقول لكم ديزولي على الروتار اللي كندير، راه ماشي لخاطري، راني خدام، عندي الخدمه ديالي. كنخرج 5 اور 8 اور 5 اور، كنخدم 8 السوايع، عندي 1 اور دو بوز ديج. و parfois je travaille en continu هادوك لي 9 كنخرج عندي مرة كنخدم على 2 ستور بلوس واحد البروجي ديال اون ابليكاسيون، اون سوليسيون اللي كنوجد فيها ان شاء الله الله يكمل فيها بخير. دونك هادشي هما اللي كيخليوني ندير ان روتار. وديزولي وثيقوا بيا الا قلت لكم راه كنسرق من وقتي، وبارفو كنكون عيان باش كندير لكم الفيديو ديالي. هذاك الشيء علاش حاليا انا راني شوي فاتيغي، مي غنديرها واحد ليطاب في على لوتي شوت ماستر. الحاجه المزيانه اللي يجيب لكم ان ما غنقيسوش اي باي، ما غنقيسوهاش بالمره، كلشي غنبارامتروه في شوت ماستر. وزيد خبر ثاني انني مشيت قريت شويه في على اي باي. دونك وصحت واحد المعلومه هي ماشي غلطه، المعلومه اللي عطيت بارابور لا فونت الانترناسيونال ماشي غلطه، غير هي كتهضر على واحد البارتي ديال لي بروفيسيونيل. باغ كونط حنايا اللي عندنا لي برودوي غنجيبوهم من علي اكسبريس، كنقدروا واخا انا كاين في بوين فير، كنقدر ان هذاك البرودوي اللي غنلوحو انا بوين فير يبان في بزاف ديال لي سيت ديال ايباي بوين كوم بوين بي او بوين دي او، كلهم يقدروا يبانوا فيهم على حساب انا فين بغيت نبينهم انني عندي لا بوسيبيتي ان كنزيد لي بيي اللي باغيين نليفري ليهم، فيو كو عندي البرودوي من الشينوا. دونك ما كاينش المشكل، غير كيلكو بارامتراج. الوغ غادي اتاكيو لا بروميير بارتي ديال البارامتراج ديال الشوب ماستر، ديال الكونيكسيون، ديال كيفاش نكونيكتيو مع ايباي. دونك غير قبل ما نبدا، دونك ديما كنفكر الناس اللي ما ابونيش في لاشين يتابوناو ويكليكيو على الكلوش اللي كتبان هنا باش يجيكم لي فيديو اوتوماتيكمون. ودخلوا عندنا الجروب. بغيت نشوف دي كيستيون في الجروب. راني ما كندخلش عليكم الخوت، بارفو راني كنكون خدام وكنجاوبكم. دونك بغيتكم نتوما تسولوني، نتوما غتجيديوني باش نعطيكم لي زانفورماسيون، فيو كيف قلت لكم سي لا بروميير فوا كندير دي فيديو، دونك بارفو كنراتي شي حاجه. الوغ لا ريزون بور لاكال زعما قلت ان اليوم غندير اون بارتي بالزربه على شوب ماستر اللي خصكم تبارامتروها ديريكت، ما تبقاو تفكروا ما حتى شي حاجه. الوغ كنظن بان الناس راه جاو للسينا فور فري وداروا الميل ديالهم وداروا المود باس وداروا جو نو سوي با ان روبو و get started now. صافي كيتحل الكونط، كتجيك واحد الميل داكتيفاسيون في الميل، راه كتكليكي عليها كتاكتيفا، كتجي تلوغا هنايا. دونك كنسبوزي ان الناس كانت عندهم واحد الفضول شويه، مشاو فضول راه مزيان في المساله هادي. كتمشي كتدخل لشي حاجه ما كتعرفهاش او موان كتبقى تكليكي هنا تشوف هنا شنو كاين، تشوف هنا لا ما تبدلو حتى شي حاجه. دونك كنتمنى ان الناس يكونوا داروا هاد القضيه. دونك هذه هي الداشبورد، غنمشيو ديريكت الخوت ما نبدلوش. دونك كندير لكم انا لابرونتيساج، دونك طبقوا هادشي اللي كندير. الا كان شي واحد يقدر يصغر لا فناتر ويقدر يخدم معايا او ميم طون، ما كاينش احسن من هاد القضيه هادي. الوغ كنجيو لهاد لونغروناج بارامتر سيتين وكنمشيو هادشي ما غنقيسو فيه والو، غنمشيو لهاد غنمشيو لدروب شيبين سيتين بارامتر كيف قلت لكم. او ميم طون او فور ا ميزور راني كنشرح لكم جينيرال سيتين غتخليها بحال هكا جينيرال سيتين ديفو كوانتيتي. ديفولت كوانتيتي يعني الكوانتيتي اللي غتزاد بار ديفو في ايباي، واخا يكون الفوندور عنده مليون نتا كتحط الكونتيتي ديالك في ايباي 3، هادشي ما غتبدلوش. الوغ غنرجعو لدروب شيبين سيتين، غنمشيو لبرايسين رول. برايسين رول ديجا كنت عطيتكم واحد التلميح عليها. هنا غتكون تقدر تكون اوف، المهم ما ديرو اون غتخليوها سامبل برايسين رول. هنا بروداكت هادي رول وحده، يعني فورمول وحده. شنو المعنى ديالها؟ ان شوب ماستر اوتوماتيكمون غادي يزيد 10
دولار على الثمن ديال البرودوي اللي جايبو نتا من علي اكسبريس اوتوماتيك. هادي نخليها انا طافيه وندير لها بحال هكا الوقت اللي كنكون كنبيع لي برودوي اللي ما بين 1 دولار و 10 دولار مثلا، اولا 1 دولار و 20 دولار، نتحكم في البري اللي كنبيع فيه. اما ما كنتش نتحكم هذاك لي بري كيتبدلوا، من الاحسن تشعلوا هادي اون وديروا لي رول. كتقول له الا كان البرودوي في علي اكسبريس ما بين 1 دولار و 10 دولار زيد عليه 5 في ايباي. يعني الا جاي ب 1 دولار في ايباي غادي تحط 1 دولار زائد 5 6. الا هو جاي ب 10 كتقول له عاوتاني هادي رول اخرى، كتقول له الا كان البرودوي في علي اكسبريس الثمن ديالو كيساوي ما بين 10 و 19.99 زيد عليه 10 في ايباي. يعني الا جاي هو ب 10 زيد عليه 10 حطو في ايباي هي 20. هادشي كيدار اوتوماتيكمون. نتوما كتحطوا هادشي لهنا. هنا مثلا نقول له الا كان ما بين 20 و 50 دولار نقول له مثلا زيد عليه 20 دولار. انا كنمثل لكم الخوت هو اللي كانوا لي رول. من الاحسن تبقاو غاديين هداك الشيء بحال هكا 20.99 هنا تقول له زيد عليه 20. المهم هاد 20 ما تزيدها تكون حاسب نتايا واش هذاك المارج اللي غتزيد واش مخرجك ولا ما مخرجكش. وتقدر تقول له اي بري فوق 20.99 زيد عليه 40 دولار مثلا. صافي هادشي اوتوماتيكمون. نتا كنتي عارف بان هاد الرول حاطه مزيان حاسب لها وحاطه 5 دولار، عارف راك رابح، صافي غتحطهم بحال هكا ما تبقاش تضرب حسب حط البري في ايباي. هادشي اوتوماتيكمون كيتاكتيف. هنايا نورمالمون هادي هي 99 بحال اللي كتقول البري اللي كندير ليه فاصله 99. انا كنقول لكم ما ديروا والو، خليوها لحقاش 99 عقنا بها وعاق بها بزاف الناس انها ديال بروموشن، زعما كتموتيفي الكليان انه يشري. الوغ خليوها لحقاش انايا بارفوا كندير بري بحال هكا 82 ولا 85. ومن بعد ولا عندي انا في السطور ديالي اون فورمول اللي كنحط بها البري كيما كان فاصله 45 فاصله 23 المهم كيتحط اوتوماتيك. هادشي ما نهضروش عليه دابا. هادشي من بعد هاد الديسكاونت set discount rate that you like to apply to the supplier price. يعني البري اللي غتجيب دير عليه واحد الديسكاونت. دونك هادي ما نهضروش فيها دابا ما كاينش لاش. الوغ كدير سيف. ديزولي اخوت راني كنزرب. المهم حقاش غنهضر غير في بارتي وحده هي البارامتراج. بعد غادي نشوفو البارامتراج اللي قلت لكم غنديرو في ايباي، ولكن ما غنديروش في ايباي، غنديرو نيشان في السوق مصر. الوغ شفنا البرايسين رول برودكت set inventory monitor price monitor. هادي ما عندكم ما عندنا باش تنفعنا دابا. غنمشيو اوتو اوردر سيتين. اوتو اوردر سيتين هنا غدير اون. هنا ما دير والو حقاش كليان خصو يحط النمره ديالو. هنا غتكتب ليه انا ديجا كاتبها. هادي هي لا نوت اللي قلت لك كتصيفط الفوندور ملي كتبغي تشري من عنده باش تصيفط للكليان يشري من عندك في ايباي. كتقول له هاي please don't forget we do drop shipping. كتكتب ليه هادي don't include any invoice or promote product or your name. صافي بارك عليك. صافي كتسيفي. باردون هنا كد سبلاي بريفيرنس ديفولت شيبين ميثود كدير او باكيت. هنا كدير سيف. غنرجع لدروب شيبين سيتين. هاد امبورت ما عندها باش تنفعنا. ديزولي
المهم بارامترينا ماشي مشكل، حركت واحد المرحلة ولكن المهم ماشي لي. الوغ بارامترينا داكشي ديال الدروب شيبين سي تري بيان. خاصنا نكونيكتيو دروب شوب ماستر باردون مع اي باي. كتمشي للبارامتر هاد السيتين، كتجي لماناج تشانيل. غنوريكم هاد لابارتي الخوت وغادي نحبس. لا بروشين فوا غادي ندير فيديو خفيفه تاهي على بارامتراج ديال بارامتراج ديال الروتور ديال الشيبين ميثود و ديال المود دو بايمون اللي خاصها تكون تاهي بارامتري في اي باي. وكيف قلت لكم شوب ماستر كيمكننا اننا نديروها في شوب ماستر وكتسانكرونيزا لينا مع اي باي اوتوماتيكمون. دونك غنديروها في شوب ماستر حقاش واضحه احسن في شوب ماستر على اي باي. الوغ هنا علاش جبتكم لهاد البلاصه نعاود. الوغ سيتين باردون ماناج تشانيلز، غتجيو لهنا. هنا فين غنكونيكتو ستور اي باي. انا سوبريميت، راه شتوني سوبريميت باش نوريكم كيفاش كديروا. دونك هنا حنا عندنا الغرض اي باي اد يور ستور ناو. انا كنت سميت ستور سبيسيال ديكو، بقيتو عاقلين في لا فيديو الثانيه ولا لا بروميير. هنا كدير enable out of stock option. هادي enable out of stock option كتعني ان برودوي مينيسالي ستوك ديالو في علي اكسبريس اوتوماتيكمون يتسانكرونيزا مع اي باي ويحيد البرودوي ولا يدير ليه زيرو في ستوك، يعني ما يتباعش. ما تقدرش تبيع برودوي الوغ ستوك ديالو زيرو. كدير كونيكت. المهم عندي انا كلشي مصوبكاردي في النافيغاتور. كديروا اليوزر نيم باسورد سينين. كيعطيك واحد لاباج باش تاكسبتي انك هاد ready to use shopmaster. great, we need your consent to share your eBay data. don't worry, we don't share your eBay password. دونك يقولك فوالا واش تاوتوريزي، كتاوتوريزي صافي. حنا كونيكتينا دابا eBay. الوغ اليوم شنو درنا البارامتراج ديال الدروب شيبين ودرنا وكونيكتينا ايباي مع شوب ماستر. دونك لا بروشين فوا غنشوفو ايباي بريسيست. دونك اللي عندها علاقه بالبيمنت بوليسي والشيبين بوليسي وريتيرن بوليسي. انا ديجا داير بزاف د الحوايج غادي نسوبريميهم بحال بادي الكونط من الاول باش نوريكم دونك كل ايطاب شنو خاصو يدار فيها. دونك فوالا نكتفي بهذا القدر. سمحوا لي فريمون راني شوي فاتيغي، راه باينه غير من الصوت ديالي. دونك كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، وكنتمنى هاد لي زيتاب هادو اللي درت ديروهم باش من اون فوا غنبارامتريو هاد البريسيت ديال البوليسي وديال الروتور وكذا. غتجينا ساهله باننا نبداو نامبورطيو لي برودوي ديالنا اللي عزلنا. وجدوا اون ليست ديال لي برودوي، حتى انا غادي نوجد اون ليست ديال لي برودوي باش وتقدر يكونوا دي زيدي. غنعطيكم دي زيدي دو برودوي كاين واحد لا سيزون وتقدروا ان شاء الله تبداو تبيعوا زعما من ما جو سي با من لا بروميير سيمين. كاين اللي المهم سي دي زعما راه كل والكا ديالو راه ماشي كلشي متشابه. كاين شويه الخدمه، كاين الفرق اللي كاين بنادم كيخدم، كاين بنادم كيخدم شويه وكاين بنادم كيخدمش. دونك فوالا بنادم اللي كان كيخدم اوتوماتيكمون كيجيب لي السيلز، كيخدم يعني كيمشي كيصيب باج على حساب النيش ديالو كيهضر عليها، كيبدا يجمع واحد ولا كيمشي يدير لانسكريبسيون في دي جروب اللي عندهم علاقه بالنيش ديالها. كي ما كيبداش يبوستي اوتوماتيكمون برودوي ديالو، لا كيبدا يشارك معاهم تما في مواضيع في هذيك النيش. فوالا كيمشي يجيب لي زارتيكل من شي بلاصه وكيقول فوالا مكتوب هذا الارتيكل على تل نيش، المهم تل تيم. شوف هو كيبدا يتدخل معاهم اون فوا كتولي لا كونفيونس. الوقت اللي غتلوح البرودوي غتهضر عليه تقول لي فوالا هذا برودوي جديد فهمتيني، غتكون كدير لانسكريبسيون بالكونط ديالك ماشي بالكونط اللي خدام به، ما تكونش عنده علاقه بالستور ديال ايباي.
دونك فوالا اون فوا كتكون بنادم كيتيق فيك في لي جروب، في لي فوروم، راه كاين بزاف د البلايص خاصكم ديرو فيهم لي زانسكريبسيون، خاص تولي عندكم لي نيوزليتر كيجيو كتعرفوا المواضيع، دوك لي زيميل راه مزيانين الخوت، دونك حاولوا تستافدوا منهم. الا جاك شي ميل على شي موضوع تشارك في لي بلوغ اللي عندهم علاقه بالنيش ديالك، شارك في لي فوروم اللي عندهم علاقه بالنيش ديالك، شارك في لي باج اللي عندهم علاقه بالنيش ديالك، شارك في لي جروب اللي عندهم علاقه بالنيش ديالك، باش ديما يبقى عندك لي زانفورماسيون جداد وكتبارطاجي، كتخلق واحد الكونفيونس ما بين هادوك الناس اللي كتانتيراجي بيناتهم معاهم. ونهار كتبغي انك تحط هذاك البرودوي، انا بحال شرحت لكم كيفاش تجيبوا الترافيك. دونك كنت الترافيك غنهضر عليه هو الاخر. دونك هادي راها كانت اكسبليكاسيون غابيد كيفاش تجيب الترافيك، ولكن خاص يكون واحد شويه الصبر. ضروري من الصبر، ماشي تجيو درت له البرودوي، تجيو درت له البرودوي غيبانيوك من لاباج، يبانيوك من الفورم، غيبانيوك فهمها بحال هكا الخوت غتبان. دونك خاصك تدخل بحيله، الوغ الحيله احسن من الله. تدخل تشارك فيها خدمه، تقلب على واحد لانفورماسيون، تعطي هذا ترافيك غراتوي، هذا الترافيك غراتوي اللي غيوليو الناس يدخلوا عندك البرودوي من غتبوبلي شي حاجه، غيوليو يدخلوا عندك البرودوي. كون على يقين الخوت هاد الطريقه كتجيب لي سيلز مزيان. وكاينه ترافيك بايون راه باين فيسبوك وباين جوجل ادوردز وكاين بينغ، المهم وكاين دوطخ بلاتفورم ديال لا بوبليسيتي بايون. هادوك غادي نهضر عليهم كاملين في الوقت اللي غنهضر على غنوصل ليطاب ديال الترافيك بايون. دونك فوالا غنكتفي بهذا القدر، سمحوا لي وديزولي صوتي راني مهلوك. وفوالا كنشكركم وكنشكر الناس اللي تابوناو معنا في لاشين يوتيوب. صراحه لا فامي في يوتيوب ولات كبيره تبارك الله. وفوالا دونك جيسبر نكونوا غاديين كنافونسيو، وغنولي ندير دي فيديو قصار بارتي باغ بارتي باش من فوالا بارفوا كنكون عيان كنقول غنشرح بزاف الحوايج، غنكون عيان نقدر ما نوصلش. فوالا دونك جو بونس كو سي تو. Je vous remercie ou je vous dis à bientôt.